لا والو. السلام عليكم مشاهدينا الكرام، متتبعي القناة ديالنا رشيد مرتيل immobilier. اليوم جينا لكم الشقق البيع في مدينة مرتيل، فمرحبا بكم معنا اخوتي، وما تنساوش تعطونا اللايكات وال partage فضلا وليس امرا، واللي ما مشتركش معنا في القناة يدوز يشترك. شقة فيها 65 متر والثمن ديالها هو 76 مليون، قابل للنقاش غير قابل للنقاش. فمرحبا بكم معنا اخواني واخواتي. كما كتشاهدوا معنا، هذه هي الدخلة الباب ديال la porte. الباب هنايا من كتدخل على يدك اليمين كاينه كوزينه امريكان معها الصالون كما كتشاهدوا معنا، بلاصة الثلاجه، المجوره، بلاصة ماكينة الصابون. اخواني واخواتي، فمرحبا بكم معنا، وما تنساوش اللي عجبته يعطينا like و j'aime و partage فضلا وليس امرا، ومرحبا بكم معنا. انتم كتشوفوا الشراجم électriques. شراجم électriques اخواني واخواتي كما كتشاهدوا معنا، كاين هاد الديكور اللي كتشاهدوا معنا. مرحبا بكم اخواني واخواتي، وما نساوش ديما اللايكات و les j'aime. كاين هاد البالكون اللي كتشاهدوا معنا الاخوان والاخوات، البالكون ديالها. فمرحبا بكم معنا. الا كنت انت او انت اول مرة كتشوفوني في القناة، فما عليك الا تابونا معنا وتعملنا j'aime، partage، وتشجع القناة المتواضعه. الفضل ديالكم ان شاء الله غتكبر وتزيد للقدام. فمرحبا بكم معنا. كما كتشاهدوا معنا اخوتي، كاين هاد البيت اللي غنوري لكم دابا. هاد البيت نعاس كبير كما كتشاهدوا معنا، عند الشرجم على patio. الصباغه كما كتشاهدوا معنا، الصباغه الخيال، وكاين هاد البلاكار فيها. فمرحبا بكم، وما تنسوش تدعمونا دائما، قناتكم المتواضعة رشيد مرسي للتسويق. وهذه مناسبة، اللي عنده شي دار بغانا نبيعوها له، فمرحبا به معنا على القناة ديالكم رشيد مرسي. هنا كاين الحمام كما كتشاهدوا كبير بزاف ما شاء الله، واللي بغى يعمل المراية تما، واللي بغى يعمل المراية، فمرحبا بكم معنا على القناة ديالكم. هنايا كما كتشاهدوا معنا كاين بيت اخر كبير، انتم كما كتشاهدوا كامل كابس كامل. تحياتي لكم جميعا، شكرا للناس المتتبعين ديالنا القناة رشيد مرسي immobilier. والسلام عليكم ورحمة الله.